السلام عليكم وصباح الخير عليكم من شاطئ الجمال، شاطئ شنوا. كان شوية ال mauvais temps كاع، ودوك الحمد لله يا ربي، كالعادة حالة ما شاء الله. les familles، كاين حتى نسا جا وحدهم يديروا sport، اللي كيسحب l'équitation، اللي يمشي يماه كبيره، اللي يجي يتنفس، اللي يجي يصيد، اللي يجي يتخلوى مع البحر، اللي عنده شغل مع البحر، يحوس رزقه في البحر. الحمد لله يا ربي، ما شاء الله. vous invite ان شاء الله، كالعادة اليوم الحالة راه شباب، profitez-en، ارواحوا la plage شنوا ما شاء الله. bon، دوك لازمنا واحد الخدمة شويه، واحد اللي جا هنا باك نقيو شوية الحاله. راكم تشوفوا c'est sécurisé. هاوليك هنايا، ارواحوا شوفوا الطوموبيلات اللي هيكا، حطوا طوموبيلتكم ثماك. كاين جماعة يتهلاو ثماك ما شاء الله. حوسوا على خويا ناصر ولا نصر الدين يتهلا لكم في طوموبيلتكم وروحوا ما تخافوش كاع. والله لا راحة نفسية خوتي، surtout العشية كل حال سخن شوية وكاع حالة راح تكون ان شاء الله ما شاء الله. vous invite كالعادة، ارواحوا. كاين جماعة ال quad من هيك خرجونا ال quad تاعهم، كاين جماعة واسمو جماعة العواد كاين. الحمد لله يا ربي، خير. بحر راه شباب كما راكم تشوفوا ما شاء الله.